ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هنتكلم عن موضوع مهم، اللي هو ازاي اتعلم اللغة الألمانية. طبعا في الأول لازم تسأل نفسك سؤال: انت بتعرف تذاكر لوحدك ولا محتاج اللي انت تاخد كورس في سنتر؟ لو انت هتعرف تذاكر لوحدك، طبعا انا ارشح لك قناتين هيظهروا هنا، فراو اي امين وفراو هند. طبعا انا كنت بذاكر معاهم قبل ما اسافر النمسا، كويسين الاتنين الصراحة. هتقدر ان انت لو انت بتعرف تذاكر لوحدك تعرف توصل للمستوى التاني. طبعا لو انت من النوع التاني من الناس اللي ما بتعرفش تذاكر لوحدها، طبعا ارشح لك اول اوبشن معهد جوتا. ده يعتبر افضل واحد، بس الفكرة كلها اللي هو غالي، الليفل اعتقد معدل 10,000. بس هتعرف ان انت يعني بتتكلم الماني كويس. طبعا في الاوبشن التاني اللي انت اي سنتر من السناتر اللي بتدي الماني، طبعا هم كتير، في دي اف وفي دي كافيه. ممكن انت تقدر تحجز واحد من الاتنين، وتقدر اللي انت خلال 6 شهور لو انت ذاكرت كويس تكون انت مخلص المستوى التاني من اللغة الألمانية. وبعد كده تقدر ان انت تقدم على اي جامعة من جامعات النمسا، ويقدر يجيلك القبول عادي. بس هنا اول ما بتيجي النمسا وتبدأ طبعا البي اينس. احنا هنا بندرس من كتاب نتسفيرك، مش منشن. بس الكتاب ده كويس جدا، ممكن ان انت تقدر تجيبه يعني من على النت. اعتقد فيه مجاني، تقدر ان انت تذاكر من عليه شوية قبل ما تيجي، لان اول ما بتيجي هنا وانت معاك الاتسفاي اكنك اصلا معاك الاينس، ما بتعرفش تتكلم مع الناس ولا كلمة اصلا. فنصيحتي ليك اللي انت تذاكر بأي طريقة من الطرق. عايز تذاكر مع لوحدك، عايز تذاكر مع صاحبك، عايز تذاكر في كورس او تروح اي مكان جوتا، المهم اللي انت تذاكر. المهم اللي انت تذاكر كل يوم، تسمع ألماني وتتكلم ألماني. تحاول على قد ما تقدر تشوف بودكاست ايزي جيرمان او سلولي جيرمان، او اللي انت تتفرج على مقاطع فيديو على حسب المستوى بتاعك وتفضل تتكلم زيهم. ان شاء الله خلال الفترة دي تكون انت معدل مستوى الاتسفاي، وتقدر كمان ان انت تروح الامتحان وتنجح فيه.